العزاز، جينا نوجهوا رسالة لهذا الشاب هذا الشاب اللي ظهر في مواقع التواصل الاجتماعي وشعلت له، ومع الاسف الشديد المحتوى تاعو خامج او طالع بمحتوى خامج، و même دار بزاف les abonnés، دار بزاف المشاهدات، مازالوا في الخماج ديالو، مازالوا يطيح. خويا العزيز، من هذا المنبر انا نعطيك رسالة وجاب لي ربي تلحق لك ولا ما تلحقلكش الله اعلم، mais المهم حنا نهضروا ونقولوا واش كاين. كاين بزاف اللي طلعوا بمحتوى فايح وخامج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شاهدوا كيف قام هذا الشاب الجزائري بفضح كمال الذي اشتهر مؤخرا في التيك توك، وكان محتواه مليئا بالسب والكلام الفاحش، والمشكل أن أغلب متابعيه كانوا من الأطفال. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، وهيا لنشاهد الفيديو. فايح وخامج وحشتهم الزربيه كما يقولوا، تسمى دار بهم، parce que مواقع التواصل الاجتماعي ماشي دايمين، surtout كيما انت خويا العزيز، انت ماشي فنان، انت ماشي artiste ممثل ولا، تسمى بين ليلة وختها تتحش، بين ليلة وختها تطفى، كيما طفاو بزاف بزاف اللي بانوا déjà في تيك توك وطفاو وراحوا وخلاص، ما وليناش كاع نسمعوا بهم. تسمى خويا العزيز، مادام عندك les abonnés بزاف، essaie سقم المحتوى تاعك، essaie حبس التطيح، parce que déjà كاين بزاف ناس في تيك توك، كاين بزاف اطفال، كاين بزاف la jeunesse طالعين راهم يتبعوا في المحتويات تاعكم نتوما. تسمى غير حبسوا هاد الخماج الفوحه ديالكم. دير في بالك بلي آية شحال شعلت لك عام عامين، بصح خويا العزيز نهار تطفى بك الشمعه، دير في بالك باللي au moins طفات بك الشمعة وانت حبست هاد العفايس. تسمى الناس عاودوا داو عليك عبارة بلي انت انسان مسقم وكاع، parce que كاع نغلطوا، تسمى كاع نغلطوا، تسمى ربي هو اللي يغفر. تسمى انت عندك الوقت اللي تقدر تتوب فيه، تقدر تجبد روحك من هذه الفوحه والخماج والطيح اللي راك دير فيه، parce que دير مليح في بالك، من هذا المنبر نوجه لك هذه الرساله، تطفى بك خويا العزيز. مواقع التواصل الاجتماعي كي يكون عندك محتوى خامج تطفى، ويا لو كان تطلع للقمر كاع، parce que هذه juste une période كيما صرات بزاف قبلك. انت ما تعرفش مواقع التواصل الاجتماعي، راك مخلوع. تسمى غير عاود تسقم المحتوى تاعك خويا العزيز و démarrer في عفسه، au moins عفسه تصلح، au moins بنادم يصلح. الله يهدي ما خلق، والسلام عليكم خالتي العزيز.